فوت فات فيه 30 سنه 40 سنه ساكته. رانا مساهمين بذا اللي خلقنا. لا رانا انا حمل جزء من المسؤوليه. الله يلح. برك السكوت مات له مقبول. ومدة تتحزم مع روسها. طبعا. خامس. تكلم. سجلي فيديو. ايتها المناضله يا اختنا الكبيره، اليوم المراه منها الام ومنها الزوجه ومنها المعلمه ومنها الانسانيه ومنها الاخلاقيه ومنها المربيه. هذا البلد قاب قوسين او ادنى من الفرنسي. هذا البلد قاب قوسين او ادنى، واللي كاتبه وزير الصحة إذا تحرك ومحمد الغزواني إذا تحرك لين يعود البرلمان موجود ومعدل سياسة حاميها حراميها يشرع القوانين في قتل المواطن الموريتاني دماء كلها داير اللحية قدامه يدخل في المسجد ويشخص في اسمها ومن يقر مولانا، وانت تقتل شعبك. هذا ما عندك أخلاق وما انك انسان ولا انك موريتاني ولا انك اخلاق ولا مكان لك في الاعراب. يعطيك اللعنه. هذا هو اللي هذا موقفنا يا الله يعود واضح. احنا مع نذير ووزير الصحه غير نذير ومفعول به، ومحمد الغزواني مفعول به لان هذه ما فيها السافره هي اللي تشرع القوانين. وهذا هو اللي يعطينا الفهم والوقفات. خايفين من انتم خليتوا خبرت انتم خايفين. هذا خليكم وقت الكويت احنا انتم ماكم قادرين تقولوا حد لا يموت. ما قادرين يقولوا هذا عار.